قبل ما تجي تفرج دير ريزيات وسير بلاصة كار وحاول تعيش مع هاد اللحظة. قبل ما تبدا الفيديو ما تنساش دير جيم وتابونا معنا في القناة، تكليكي على ديك البوطون عفاط على بوها. السلام عليكم ورحمة الله. هاد القصة لكل واحد كيشوف بأن الحياة قوية، بأنها خايبة، كيشوف بأنه عايش في واحد الظلم، في واحد الاكتئاب وبزاف ديال الحوايج، وبأنه متهمش وعايش في منطقة جبلية. غادي نبدا لكم هاد القصة بالاسم ديال واحد الشخص آخر. غادي نبدا لكم القصة نهار تولد في واحد البلاصة نائية بلا صغير، ما كاين لا مستوصف لا مدرسة، معندناش الضو معندناش الماء. تزادت على يد جدة واحد المرأة عجوز اللي كنت كنقول لها نانا، اللي توفات. شفت النور فواحد النهار من ليالي الجنبر الباردة. لم يكن النور الذي رأيته أول مرة أشعة الشمس أو ضوء الصباح، بل نور شمعة أضاءت بها النسوة تلك الغرفة العلوية التي نسميها بالأمازيغية أمصري، ولا كما كنقولها المصرية. وربما بفضل هذه الكلمات تعلمت الأسرار. قريتي كبيرة جدا لكنها صغيرة في نفس الوقت، فبين منزل وآخر توجد مسافة تتخللها عقول وأشجار. أما الأحجار فهي قلوب الناس. في قريتي كان إمام المسجد، وهو الطبيب، المعلم، الحكيم والقاضي. أما كل من خادر حسب المدينة فكان يهوي حاملا معه العربية ليتبجل بها أمام الضعفاء من أهل القرية. ضعفاء كما كنقول بالنسبة للناس ديال سكان المملكة الفرنسية اللي كيمشيو لفرنسا ولا اللي داز عليهم داك الاستعمار، فاش كيتعلمو الفرنسي ولا الأنجلي كما الناس اللي كيتعلمو الفرنسي ولا الأنجلي وكيرجعو للمدن ولا القرية الصغيرة القرى وكيبقاو كيهضرو كيلعبو ديك الكلمات الفرنسية ولا الأنجلي باش يبان بأنه زعما كاين حنا راه مثقفين. كما قالي واحد الصيني ولا واحد الصديق ديالي في العمل كيسميوهم في الصين بالخائط أو براس أمريكا، وأنا بدوري كنسميهم بوراز فرنسا والمدن. فما معنى أن تعود لوطنك وتتكلم فيه بواحد اللغة اللي ما كبرتيش عليها، تتكلم فيه أنه بلغة الغربة التي عشت فيها. لا شيء. سأعود لكم إلى قصة عند دخولي أول مرة المسجد، أو كما نسميه المسجد، حيث تعلمت أبجديات اللغة العربية ثم الحساب، لألتحق في سن 10 سنوات بالمدرسة الابتدائية. في السن ديال 10 سنين كندخل القسم الأول ولا كما كنا كنسميوه تحضيري، وأنا عندي 10 ديال السنين. وكنت كنضرب واحد الطريق اللي هي تقريبا نص ساعة ديال المشية باش نوصل للمدرسة الابتدائية، اللي كنت مجبر على باش نضرب هاديك الطريق. هذا علاج المعلم أصلا. وصلت للسنة السادسة ابتدائي وأنا في العمر ديالي 16 سنة. وعندما التحقت بالإعدادي في المركز لم أكن الوحيد اللي كان عنده مستاج، اللي دا الزغب كنموت فيه. تخرجت من الإعدادي في سن 16 سنة وكنت أعشق حد الجنون الرياضيات. كنت مهووس لدرجة أنني رسمت في كل عالم فيها الرياضيات كنت ندير قراء. التحقت بمدينة صغيرة في الأطلس حيث درست العلوم الرياضية. لم تكن مقسمة آنذاك، لكنني وجدت صعوبة في اللغة الفرنسية والترجمة، فخصصت لهما الهادي. رغم قلة الموارد إلا أن العالم رغم قساوته كان فيه الكثير من القرماء، فكانت إحدى الأستاذات تساعدني بكتب لتعلم اللغة. ثم انطلقت بعدها في مسيرة دامت 3 سنوات عانيت فيها من طعام الداخليات وقلة النوم، ناهيك عن العنصرية، لأن اللهجة ديالي كانت تغلب عليها الأمازيغية وكنت كنتمتم في الهضرة. تخرجت أخيرا من البكالوريا بميزة حسن وفي سن متأخرة، وأنا في العمر ديالي 23 سنة. 23 سنة وأنا يلاه شديت الباك، حيث لم تفتح مدارس المهندسين في وجهي ولا الأقسام التحضيرية في بلدي. وفي ذلك الوقت بالضبط كانوا يدفعون بالناجح حتى يفشل، وعندما يفشل يحتقرون فيدفعونه التفكير في الهجرة أو الانتحار.
وكلاهما وجهان لعملة واحدة. فالهجرة السرية والانتحار إخوان بالرضاعة في بلد جميل بطبيعته وبعض من أناسه. تعتبر الهجرة نجاحا كبيرا بينما تعتبر في بلدان كثيرة فشلا ذريعا وهروبا من صعوبات الحياة. في البلاد ديالنا الهجرة كتعتبر نجاح، أما في البلدان الآخرين ديال أوروبا الهجرة كتعتبر بأنك فاشل وهربتي، هداكشي علاش مقديتيش تحمل المسؤولية. هكا كيعتبروها الناس في أوروبا والبلدان الآخرين. نحن كمغاربة نولد في حفرة وعلينا ملؤها بالتراب لسنوات عديدة، وبعدما نصل السطح نبدأ البناء ونحن نخلق. أما في بلدان أخرى فيولدون على السطح ويبنون عليه مباشرة. هنا قصة مجددا، وسمحوا لي كنخرج مرة ولا كنتقل في الواقع. المهم أنني بعد البكالوريا التحقت بشعبة العلوم الرياضية والكلية، حيث كنت أدرس وأعمل في الدروس الخصوصية ليلا. ثم بإحدى شخص واثق بي جدا التحق بي هذيك المرة في المتجر ديالو، وكنت كنبيع ليه يوم السبت والحد، وكنت كنبيع مزيان، وكنت عندي واحد النقطة جيدة اللي اكتسبتها. اكتشفت موهبة في نفسي لم أكن أبالي بها، وهي فن البيع، وقد سميته فنا لأنه فعلا كذلك. كنت أبيع خلال يومين ما لم يبيع صاحب المحل خلال أسبوع، ما دفعه لزيادة أجرتي ودفعني للتفكير في التخصص به. وقد سمعت أن معاهد التكوين المهني تقدم تكوينا لمدة سنة في تقنية البيع. التحقت به في سنتي الثانية، وكان من الصعب جدا التوفيق بين العمل الكلي والمعهد، اللي خلاني نتخلى عن العمل ديالي. فكنت الأول في دفعة التكوين، وعدت للعمل في سنتي الثالثة في الكلية لأحصل على إجازتي وأعود لقريتي في انتظار المباراة التالية. خديت ديبلوم في العام الثاني، وخديت الإجازة ديالي في العلوم الرياضية في ظرف 3 سنين، وأنا رجع للبلاد ديالي. رجعت تيشارجيت قارئ إلكتروني ديال MP3، تيشارجيت فيه كتوبا، وخديت كتوبا أيضا، وكنت كنسرح النهاج يعني أرعى الغنم. كنت أرعى الغنم وأسمع ثم أقرأ ما سمعته، علما أنني درست 3 سنوات في الثانوية، لكنني متقنتش الإنجليزية وخا كنت درسها 3 سنين. فعلمت أن هناك ورجعت للمدينة جهزت تلك المباراة. فعلمت أن المهم فاش خرجت التعليم مشيت دوزت التعليم. فعلمت أن هناك مركز نداء يبحث عن متكلم بالإنجليزية والفرنسية معا، توجهت إليه مباشرة، وكانت المفاجأة أنني الوحيد الذي يتقن تلك اللغتين. اجتزت مباراة التعليم ودخلت للعمل في مركز النداء مدة شهر قبل أن تعلق نتائج المباراة الكتابية. فكنت من الناجحين، ثم أعددت الامتحان شفوي ونجحت، لكنني كنت أمام خيارين أحلاهم. الأول هو يبقى في مركز النداء الذي يقدم لي أجرة جد محترم، لكنه عمل غير مضمون وليس ضمن التخصص الذي أعشقه هو الرياضيات. والثاني هو التعليم الذي سيضمن لي أجرة محترمة واستقرار نفسي ومكانة مع المقابل المجتمع، حيث كان عندنا أستاذ شي حاجة اللي هي محترمة، كنت غادي نكون أستاذ في الرياضيات. خليكم مع تتمة ديال القصة باش منطولش عليكم. بيس اند لاف. خليكم مع تتمة ديال القصة، متنساوش الجيم، تبارطاجي الفيديو، وشي كومونتير زوين. يلا.